السلام عليكم ناس زوينين، السلام عليكم ناس الملاح، مرحبا بكم في فيديو جديد معايا على القناة المراكشيه على قناتكم متواضعة. فمرحبا بكم معايا اليوم في واحد الخريجه، واحد النزاهة بلا شك عرفتوا فين حنا في المنارة. بحكم انني مراكشيه وجاو عندي ضياف من فاس، عائلة الوالدة، فقررت انني نخرجهم اول نهار للمناره بحكم دخل فابور. هذه اول حاجة، بحكم انه دخل فابور وبحكم انه vraiment كمعمار تاريخي اللي مشهور عندنا في مراكش، وتبغي اي واحد يجي عندك تتي يكتشفوا الصراحة. اذا هنا جينا باش ندوزو واحد العشية مع العائلة ومع الناس اللي ما شاء الله ما شاء الله بعدا راه مراكش عامر، هادي رقم واحد، والمناره اعمر. هادشي بزاف نتاع السياح، لا السياحة الداخلية تبارك الله، ولا السياح الاجانب، يعني الدنيا عامرة والجو زاهي والناس ناشطين زعما اجواء مراكشيه 100% والله العظيم. هنا جيت كيف كتعرفوا المنارة فيها الزيتون، فيها النخل، فيها الطبيعة، وفيها هذا الشريج هذا اللي ضايف ليها واحد زعما واحد الاضافة رائعة. ما عرفتش كيفاش نوصف لكم بعد هاد البلاصة. شوفوا لي انا راه جمدت انا راه كنصور الفيديو وتبلوكيت هنا، عرفتي راه كيف داك المنظر نتاع النخيل وداك الزيتون وداك الشجر من اللور وهاد الشريج هذا والقبه طبعا نتاع المنارة اللي هي على اليسار باينة اللي معروفة. يعني vraiment جو رائع يعجب الناس الكبار الصغار les jeunes، يعني حيت هو راه بصح un endroit instagrammable، يعني اللي بغى يتصور ويحط في الانستغرام، يعني عنده واحد la vue panoramique واعرة واعرة بزاف. وبالنسبة للوليدات الصغار يعني كاين الخلا والاتساع، ما تخافيش منه، ما كاينش ال chantier، ما كاينش الماطر لداخل، فتيلعبوا لا خاطرهم كره، هذا الزعلوله، الشجر كاين فين تعلقي فين. المهم الدراري عندهم l'espace واعر فين يلعبوا وياخذوا الحرية نتاعهم كاملة بلا ما تخافي عليهم، لا انهم زعما توقع عليهم شي حاجة ولا تضربهم شي موطور ولا شي حاجة ولا شي كسيده، الله يحفظ. هاد الوليدات هادو عجبتني هاد اللقطة هادي صورتها لكم، يعني واش شي مدرسه ولا شنو هو، المهم شي مدرسه مخرجينهم sortie او لا شي رحله من شي مدينة اخرى. فبصح فكرة رائعة اللي بيجيب الوليدات يستمتعوا هنايا في هاد البلاصة ويكتشفوها، فراه vraiment رائعة. شوفوا لي هنا راه حيت الصوت، عرفتي علاش؟ حيت راه كل عائلة جايبين دربوكه وطعريجه وطاره وتيقرحوا. سمحوا لي، كل عائلة دايرة فرقه خاصة بها، وكتحسي براسك بحال عائلة وحده كاملين هما لهي، وانت من بلاصتك تتشطحي وتتصفقي، وهما حتى هما عاجبهم الحال والجو بحال كلهم الناس عائلة وحده. هنا الصراحة ارتاح عينا بالدوران. هادشي راه شفنا غير واحد البلاصة من المنارة ماشي كاملة، فصافي جينا نتسراحوا وجينا نتغطاو. شفتوا المنظر شحال زوين. الناس بعدا تقولبنا واحد التقوليبه ما يمكنش، جينا على اساس ما غاديش صراحة ما انتبهناش. قلت انا بابا اللي قلبني، غاديين على اساس جايبين معنا المجمر بغينا نشويو، قال لنا راه يمكن يكون تما ممنوع وهذا، ولكن اختي بالعكس كاع الناس اللي ما جايبين جايبين مجمر وبوطه صغيرة، يعني والناس جايبين اللي جايبين جوج مجامر، ها البوطات الصغار، يعني الناس اللي كيطيب الطاجين، اللي كيشوي، اللي كيعمر اتاي. ambiance واعر، ambiance واعر نتاع المعقول. الناس انا راه صدموني، راه جايبين قصاريهم، القصاري هكا مسقين ومغطيين بالمياكي والزياف وداخلين، عرفتي راه بيطلقوا زربيه وبيتجمعوا تحت شي شجرة وبياكلوا ديك القصريه كسكسو، يا ربي كيف تهبط، عرفتي تهبط في بلاصتها مع داك الجو. الصراحة رائع بزاف. حنا مشينا جبنا خبيزات نتاع الكفتة بالسمن، كاينه. حتى ن partager معكم شي نهار، ن partager معكم هاد البلاصه. كاينه في باب تغزوت، كاين واحد خاص في باب تغزوت كيبيع هاد الخبيزات نتاع الكفتة بالسمن، كيجيو واعرين. واخا تسمعوا السمن ماشي المذاق السمن، ما كاينش المذاق المغربي. هنا غنكونوا وصلنا للنهاية نتاع الفيديو. مع 6 راه تيبقاو الصفرة عليك مول ال sécurité باش تبداو تخرجوا في حالكم. هنا الناس خارجين بظهرهم تيضربوا ما ساخيينش، نكملوا هنا. ايوا هذا ما كان اجواء زوينين، دوزنا وقيته زوينه، عجبنا الحال. بحال اي مراكشيه، مني غنسالي غنركب على موطوري وغادي نزيد في حالاتي. هنا غنقول لكم تهلاو فراسكم ومرحبا بكم في مراكش. ومراكش فيه بزاف ما يتشاف، كل مرة غنخرج معكم القنت، كل مرة غن partager معكم قنت. فإلا وصلتوا حتى لهنا ما تبخلوش عليا ب like وبشي commentaire، que ça soit زوين que ça soit خايب، que ça soit اقتراح لشي بلاصة بغيتوني نمشي نديكم تشوفوها معايا في القناة نتاعي. وتهلاو فراسكم وشكرا على المتابعة.